في فقرتنا الجاية فقرة صحتي، ونعرف أنه دائما مع اختلاف الفصول خصوصا فصل الشتاء يتعرض الكثير من الناس للأمراض الصدرية، ومن أهمها السعال الجاف. نتعرف عنه بشكل أكبر، أنواعه وطرق علاجه، وكيف ممكن لا قدر الله باستمراريته ممكن يسببنا مضاعفات أو لا. رح ناخذ أمور كثير عن هذا الموضوع تحديدا مع ضيفنا الدكتور ناصر الجهني، استشاري طب مشارك أو عفوا استشاري مشارك طب الأسرة والمجتمع بمدينة الملك فهد الطبية. يسعد صباحك يا هلا. حياكم الله وشكرا على الاستضافة. اهلا وسهلا فيك دكتور. يعني موضوع مهم، ودائما يعني اول شيء نشكرك على تواجدك معنا وتلبيتك الدعوه في انه فعلا نزيد الجانب التثقيف والتوعيه في الفقره الصحيه. لكن نبغى نعرف في البدايه، احنا في هالفتره نستعرض المشاكل ممكن تكون متواجده في فصل الشتاء. ايش هو السعال الجاف، او نعرف الحاله المرضيه اللي ممكن تسبب السعال الجاف؟ نعم، طبعا كلمه السعال هي نفسها كلمه الكحه، الكحه هي السعال. الكحه لها اسباب كثيره، لان الكحه تجي من اماكن بالعاده منطقه التقاء اكثر من جهاز في الجسم، الجهاز التنفسي والجهاز الهضمي. ففي اسباب كثيره جدا، بس لان احنا في موسم الشتاء الان وموسم البرد، اكثر سببين نشوفهم هي التهابات الجهاز التنفسي، خصوصا الجهاز التنفسي العلوي، وامراض الربو تسبب الكحه. هذه اكثر سببين نشوفها في الموسم هذا، لكن في اسباب ثانيه طبعا. ممكن الانسان يتعرض للكحه بسبب تعرض لمواد كيميائيه، بسبب حساسيه، ممكن يكون بسبب ارتجاع المريء، ممكن في امراض القلب ممكن تسبب، ايضا في ادويه، واحد من ادويه الضغط ممكن يسبب كحه. ففي اسباب كثيره جدا. جميل. طيب دكتور ناصر، يعني بالنسبه للانواع، يعني بعض الناس تشتكي مثلا من السعال الجاف او السعال المصاحب بالبلغم، او بعض التقرحات او الالتهابات اللي ممكن تحدث للمريء او للحلق بسبب كثره الكحه او السعال. خلينا نتكلم عن انواعها بشكل اكبر، والسبب هل يعني مثلا في سبب واضح للنوعين، او هو نفس الاسباب ممكن تكون في جميع انواع السعال؟ سؤال ممتاز جدا. يعني احنا كاطباء لما يجي المريض عنده كحه نصنف الكحه تقريبا، نستخدم طريقتين لتصنيف الكحه، يا الوقت كم لها الكحه عند المريض، او من وين جايه الكحه والاعراض المصاحبه للكحه. بالعاده في 3 اماكن تجي منها الكحه، اذا تكلمنا عن الجهاز التنفسي وعن موسم البرد والاشياء هذه. المنطقة الأولى اللي هي الجهاز التنفسي العلوي، نتكلم عن الجيوب الأنفية، نتكلم عن الأنف، تجويف الأنف، الحلق. هذه ممكن تسبب كحة بسبب أمراض الزكام، الإنفلونزا، كثرة الإفرازات اللي تطلع من الخشم خلال هذه الفترة، خلال المرض، ممكن أنها ترجع على الحلق من وراء وتسبب تهيج للحلق. أيضا التهاب الحلق يسبب جفاف للحلق. جفاف الحلق زي جفاف الجلد، لما تجيك جفاف الجلد تجيك حكه، نفس الشيء يجيك جفاف في الحلق، فيسبب لك الحكه هذه تسبب لك كحه. المنطقه الثانيه اللي هي المتوسطه، هذه واحده من اصعب انواع الكحه، اللي هي الكحه اللي تيجي من القصبه الهوائيه والشعب الرئيسيه. هذه بالعاده تيجي بعد ما يصاب الانسان بالزكام ويروح الزكام، تنزل الكحه على المنطقه هذه وتجلس من 3 أسابيع إلى 8 أسابيع. وهذه غالبا بعض الناس يقول أنا عندي كحة يا أخي لها 8 أسابيع، لها 12 أسبوع، لها شهرين 3 شهور، بعدين راحت من حالها. هذه هي نوع الكحة اللي تجي القصبة الهوائية والشعب الرئيسية. المنطقة الثالثة اللي هي منطقة الرئة، ومن أكبر أسباب الكحة في المنطقة اللي تكون سبب منطقة الرئة هي الربو أو التهابات الرئة. التهابات الرئة واضحة، يكون في بلغم زايد، يكون في حرارة، يكون الإنسان تعبان، آلام بالصدر، وتكون في فترة وجيزة جدا، فترة قصيرة، هذا غالبا التهاب في الرئة. الربو لا، يكون المريض عنده ربو أصلا من يوم كان صغير، يكون عنده أيضا صفير، يكون عنده صعوبة في التنفس، وهذه هذا الربو. جميل. وبالتالي نصنفها احنا على حسب المنطقة، من وين جاية الكحة، وين يحسها المريض، وأيضا الوقت. طبعا الربو يكون عند المريض من يوم كان صغير، يستمر أشهر طويلة، فترات طويلة عند الإنسان يعني. جميل. طيب دكتور ناصر، خلينا نتكلم، أنت ذكرت المصابين بالربو أو بعض الناس اللي عنده مثلا تهيج بسرعة أو يتحسس بسرعة من المشاكل الجهاز التنفسي. فصل الشتاء هل في حل مثلا لتفادي الأزمات أو شدة مثلا الأزمة اللي ممكن يواجهها الجهاز التنفسي بسبب برودة الجو أو الإنفلونزا أو غيرها من الظروف اللي ممكن تصيبها في فصل الشتاء؟ سؤال ممتاز جدا صراحه. شوف، هو بالنسبه في خلينا نقول نوعين من المرضى اللي في موسم الشتاء، اللي هم اللي يجيهم التهابات الجهاز التنفسي العلوي ومرضى الربو. بالنسبه لمرضى الربو خليك دائما متابع مع طبيبك، خذ ادويتك باستمرار، لا توقف دواء بدون استشاره الطبيب، اوكي.
واول ما تتعب اتبع تعليمات الطبيب اللي هي تستخدم الفنتولين او الموسع الشعب الهوائيه بسرعه قبل لا تتفاقم عليك الربو. بالنسبه لالتهابات الجهاز التنفسي العلوي هذه الاكثر واكثر شيوعا. انا اقول للمرضى حاول فتره الشتاء حاول انك ما تمرض، حاول انك ما تمرض. ليش؟ لان الناس كلها حولك مريضه، تروح مكان العمل تلقى ناس مريضه، في البيت تلقى ناس مريضه. حاول دائما تستخدم معقم، تعقم يدينك، ما تشارك الاشياء مع الناس المريضه. اذا في احد مريض حاول انك تبتعد عنه عشان ما يعديك، لان من السهل جدا انك تصاب بالمرض. ابتعد عن شرب السوائل البارده، ابتعد عن التيارات الهوائيه البارده اللي ممكن تسبب لك التفاف في الحلق وتخليك اكثر عرضه للالتهابات. فحاول انك ما تمرض، هذا اهم شيء. جميل. طيب دكتور، يعني على النصائح اللي ذكرتها، في ناس مثلا تعاني من مثلا التهاب الجيوب الأنفية مع السعال، أو مثلا ارتباطها بالإنفلونزا، يصير في إشكالية إنه من وين يبدأ العلاج، خصوصا أن بعض الأحيان السعال ياخذ زي ما ذكرت فترات طويلة ومدى أطول يكون متعب. ممتاز. طبعا اغلب الناس مثل ما قلت يصابون بالتهابات الجهاز التنفسي العلوي، يعني في اشياء يقدر يسويها المريض في البيت حتى قبل لا يشوف الدكتور او اول ما يبدا يحس بالاعراض، يعني اشياء شائعه. يعني اذا انت اصبت او في احد اعداك او سبب لك عدوى وبدا خشمك يصب، بديت تحس بشوي كحه، حراره خفيفه، في اشياء تقدر تسويها في البيت. اولا الافرازات اللي تطلع من الخشم هذه ممكن تستخدم المويه الملحيه والمحلول الملحي على اساس تخفف الافرازات عليك، تسهل خروجها. جفاف الحلق ممكن تستخدم اللي هي حبوب المص حقت الحلق مثل الفيكس والاشياء هذه، ممكن انها ترطب لك الحلق. ركز على المويه الدافيه، اشرب سوائل كثير، خلي جسمك دائما مرتوي. ايضا في حاجه الناس اتوقع ما يستخدموها كثير، اللي هي الاشياء العشبيه للكحه، جدا مفيده. العسل جدا مفيد، خصوصا عسل المنوكه، هذا نوع من انواع العسل جدا مفيد للكحه وعليه دراسات علميه مثبته فائدته. حاول كمريض انك تستخدم العسل مع الليمون والزنجبيل مع مويه دافيه، تقدر تاخذها كل نص ساعه كل ساعه، على اساس انك تحاول تحافظ على منطقه الحنجره الرطبه. و جميل. هذه اشياء يقدرون يسوونها المرضى. جميل. طيب خلينا نتكلم عن الاطفال، يعني او الكل، يعني فصل الشتاء السعال والكحه تكون دائما ما تبدا الا وقت النوم. أيوة. سبحان الله، تكون طول اليوم راحت من عندك مثلا، لكن لما تجي مثلا في نهايه اليوم وقت النوم تلاقيها مصعب عليك النوم مثلا، او مستمره بشكل مستمر في اول في اول الليل، من اول الليل. خلينا نتكلم عن هل في سبب انه تكون في هالوقت مثلا الشعب الهوائيه تتوسع، او وش قاعد يصير في الجسم عشان تكون في هالفتره نشطه؟ لك الشيء الثاني، كيف ممكن الامهات يتعاملون مع الاطفال ممكن ابنائهم يواجهون المشكله؟ ممتاز جدا. انا سعيد انك سالت السؤال هذا، لانه العسل في حاجه بركز عليها، انه الاطفال من عمر سنه وتحت المفروض ما نعطيهم عسل نهائيا، لان في نوع من انواع البكتيريا موجود في العسل، فننصح لا تعطي طفلك سنه واقل عسل نهائيا. أوكي. بالنسبه للشيء اللي قلته هذا صراحه مزعج جدا للاهل. الاطفال المصابين بالكحه، خصوصا لما تبدا الكحه بالليل وما يقدر ينام الطفل. للاسف ادويه الكحه ما نعطيها الاطفال تحت 6 سنوات، لان اعراضها الجانبيه تفوق فائدتها للانسان، فبنحاول نتجنبها. فيدخلون الاهل مع الاطفال في دايلما اللي هي طيب وش اسوي للطفل؟ الشيء اللي تقدر تسويه لطفلك انه تحط مرطب، جهاز مرطب للجو في الغرفه، ممكن يرطب الغرفه، يسهل الشيء هذا على الطفل للنوم. مثل ما قلت سوائل دافيه، يبعدون الاطفال عن التيارات البارده، ابتعد عن ادويه الكحه للاطفال تحت 6 سنوات، وخصوصا العسل من سنه وتحت. غالبا الاسباب اللي تجي ليش وقت النوم بالذات، الربو بالعاده الكحه تزيد وقت النوم او قريب الليل، والافرازات. انت لو تفكر الطفل لما ينام، الافرازات اللي تطلع من الخشم تنزل، يصير سهل انها تنزل على وراء، فلما تنزل على وراء تسبب تهيج للحلق، وبالتالي يكح الطفل في المساء. اللي تقدر تسويه للطفل انك المويه او المحلول الملحي، انك تحط المحلول الملحي قبل النوم على اساس ينظف الخشم من الافرازات قبل النوم، هذه ممكن تساعد ايضا. جميل. طيب دكتور، بالنسبة للناس اللي ممكن عندها شوي إهمال لحالتها الصحية، أنه ما تتسارع بالعلاج مثلا بشكل أو في بداياتها أو بشكل سريع، تقول معلش مرة ورا مرة، تكرار مثلا الالتهابات المستمرة سواء كانت بالسعال أو غيرها من المشاكل الصدرية، هل ممكن مستقبلا لا قدر الله تسبب ذبحات صدرية أو مثلا أعراض تكون لها مضاعفات أخطر؟ ايوه صراحة الكحة عند الناس إذا هي تجي أسبوع إلى 3 أسابيع وتروح،
ما هي مقلقة، غالبا تكون سببها التهابات الجهاز التنفسي العلوي غالبا، اللي تستمر من 3 أسابيع إلى 8 أسابيع تقريبا، شهرين 3 مثل ما قلت. التهابات القصبة الهوائية، الشعب الرئيسية، إذا استمرت أكثر من كذا ننصح المريض صراحة يشوف طبيب ويسوي له تقييم لحالته. في ناس تتكرر عليه عندها الالتهابات الجهاز التنفسي العلوي، غالبا التدخين والتبغ يسهل على او يجهد الجهاز التنفسي، فيصير سهل ان الانسان يكتسب الميكروبات. اوكي، فاذا الشخص مدخن يقول امتنع عن التدخين، حاول تمتنع عن التدخين لانه يسهل عليك شيء هذا. الشيء الثاني، الناس اللي عندهم حساسيه بالعاده ما يدري ليش عنده كحه وهو اصلا عنده حساسيه مو قاعد يعالجها، فعشان كذا اقول الناس اللي تستمر عندك الكحه اكثر من شهرين 3 لازم الاكيد انك لازم تشوف طبيب على اساس يسوي لك تقييم لحالتك، ليش قاعد تكرر عليك الكحه. جميل. طيب خلينا نتكلم كمان عن في فصل الشتاء تكثر الدفايات، تكثر شبة النار، تكثر الجمعات حول في فصل الشتاء بالتحديد. هل ممكن هذه الاشياء تكون من المهيجات لمشاكل الجهاز التنفسي؟ كيف ممكن استمتع باجواء الشتاء وكمان بالدفايه وابعد شوي عن البرد بدون ما يكون مثلا في اضرار على الجهاز التنفسي او كمان بحيث تكون له مصاحبات او مضاعفات؟ نعم، طبعا واحده من اهم الاشياء اللي هي الدخان اللي يطلع من الجمر، من الحطب، من الاشياء هذه. هذه حاول تبتعد عنها لانها تسبب تهيج للجهاز التنفسي. الشيء الثاني اللي هو التعرض للتيارات البارده. يمكن في اكثر ناس يعتقدون ان اذا طلعت من حار البارد او من بارد الحار هذا يسبب لك مرض. ما في شيء علمي يثبت الشيء هذا، لكن الاكيد انك تعرضك للتيار البارد بحد ذاته اصلا راح يسبب لك جفاف في الجهاز التنفسي ويسهل اصابتك بالميكروبات. فحاول انك ما تتعرض تيارات بارده، حاول انك تبتعد عن الدخان اللي يطلع من الجمر، من الحطب، من الاشياء هذه. أو لبس الكمام دكتور. نعم. يعني ممكن يساعد. كيف؟ لبس الكمام مثلا بالتيارات الباردة ممكن يساعد. ممكن انه يحاول يدفي المنطقة بحيث انه الهواء البارد ما يدخل مباشرة. ايوه، لكن السوائل الدافئة، أنا أقول للناس دائما حاول إنك دائما تخلي جسمك دافي، سوائل دافئة، ابتعد عن الأشياء الباردة. جميل. طيب دكتور، بالنسبة للسعال المصاحب مثلا بأنواع مختلفة مثلا من لون البلغم أو مثلا التراكمات البلغمية اللي ممكن تكون بالصدر، كيف يتم التعامل معها سواء للكبار أو الصغار، خصوصا يمكن تكثر عند الأطفال أو الرضع بشكل أكبر؟ ممكن بعض الأحيان تكون سعال مثلا جاف مع خروج مثلا بعض من قطرات الدم أو غيرها من هذه التفاصيل. يمكن دكتور أنت يعني أبخص بهذا الموضوع بشكل أكبر، ودنا نتطرق لهذه التفاصيل، نعرف المسببات، اختلاف مثلا لون البلغم مثلا ودرجاته، هل ممكن يدل على تفاقم المشكلة أو إيش السبب خلف ذلك؟ نعم، سؤال جدا ممتاز صراحة، وبركز على نقطة. طبعا البلغم لما يطلع إنسان مع الكحة يطلع بلغم، في له مكانين يجون من البلغم هذه. في مكان الناس اللي دائما الناس يعتقدونه شائع اللي هو الصدر، من هنا يقول من الصدر يطلع معي بلغم. هذه غالبا سببها التهاب الرئة نفسها، وإذا معها حرارة وكتمة في النفس هذا علامة كبيرة أن عندك التهاب في الرئة، لازم تشوف دكتور، قد تحتاج مضاد حيوي. لكن في نوع ثاني اللي هو نفس الإفرازات اللي تطلع من الخشم ترجع على الحلق ويكح الإنسان ويطلعها، هو يفكر أنها جاية من الصدر، وفي الواقع أصلا الإفرازات اللي في الخشم نفسها نازل على الحلق ويطلعها الإنسان. هذه نشوفها برضو أغلب عند الأطفال، يكح يطلع، فهو يفكر أن الإفرازات هذه جاية من الرئة، هي جاية من، فمثل ما قلت المحلول الملحي يساعد أنه يخفف الأشياء هذه. الأطفال اللي أصغر ما يعرفون يطلعون البلغم فيبلعوه، فما نشوفهم يطلعون البلغم أصلا، يعني خصوصا 2 وتحت. لكن في علامات مثل ما قلت أنت، في علامات ننتبه لها أكثر خطر، خصوصا إذا كحة مزمنة طلع معها دم، أنت لازم تشوف دكتور في الحالة هذه، خصوصا إذا كبير سن، إذا مدخن. نبدأ نخاف من الأشياء اللي ممكن تكون أورام، ممكن تكون أشياء خطرة لها دخل بأمراض القلب، أشياء زي كذا. فعشان كذا أقول المريض إذا عندك كحة وطلع معها دم، ممكن قد يكون شيء غير مقلق، لكن شيء يستدعي جدا إنك تشوف طبيب أساس يعرف ومن وين جاي الدم هذا. جميل. كل الشكر أكيد لك دكتور ناصر على تواجدك معنا في هذه الفقرة، ونشكر أكيد الجانب التثقيف التوعوي في هالموضوع بكل جوانبه. نورتنا وسعدتنا، وإن شاء الله ما تكون آخر زيارة لنا ولك. ربي يحفظك، فرصة سعيدة جدا، وأشكركم على هذه الفرصة الرائعة.